كلامك اللي ذكرته أيضا يتعلق في الزيارة هذه اللي صارت لرئيس جهاز الاستخبارات الباكستاني. ذكرت أن بسموك في عام 2001 وبعد الغزو جرت اتصالات مع الرئيس الباكستاني الراحل ضياء الحق والولايات المتحدة. نعم. واتفق على تقديم الدعم للمجاهدين، وينص الاتفاق على شراء سلاح بأموال سعودية أمريكية ويمرر عبر باكستان للمجاهدين. واستمر هذا الاتفاق إلى أن انسحب آخر جندي سوفيتي من باكستان. نعم. من أفغانستان. قضية التعاون هني، دخول الأمريكان أيضا على الخط، والآن الموضوع تطور إلى عملية شراء أسلحة أيضا. إذا ممكن تكلمنا أكثر عن كواليس هذا الموضوع. بعد ما جانا أخطر عبد الرحمن، طبعا أمريكا أعلنت معارضتها للغزو السوفيتي لأفغانستان، واتخذت إجراءات مقاطعة لروسيا، انسحبت من الألعاب الأولمبية التي كانت ستعقد تلك السنة في عام 80 في موسكو. رئيس كارتر يعني اتخذ هالإجراءات هذه، وقام زبيغنيو برزينسكي اللي هو كان مستشار الأمن القومي الأمريكي بزيارة لباكستان للاطلاع على ما هو لدى الباكستانيين عن الغزو السوفيتي لأفغانستان. ومن باكستان أتى للمملكة واجتمع مع الملك خالد الله يرحمه والملك فهد في ذلك الحين، وقال لنا أنه أمريكا تريد أن تقدم دعم لباكستان لتوفير دعم للمجاهدين الأفغان اللي موجودين في باكستان من السابق، لكي يناهضوا الغزو السوفيتي لأفغانستان. وإحنا قلنا له في ذلك الحين، الملك خالد والملك فهد قالوا له أنه إحنا متفقين مع باكستان على توفير دعم لباكستان، فليكون الدعم مشترك. خطوة الأمريكان جاءت بعد الاتفاق الأول اللي صار بينهم وبين الباكستانيين. الله. فصار الاتفاق مع السيد برزينسكي أنه يكون في دعم ثلاثي، والحرص في هذا الدعم على مبدئين. المبدأ الأول هو حماية باكستان من أي غزو سوفيتي لها بأي وسيلة كانت. المبدأ الثاني أنه أي دعم يروح مننا كأمريكان وسعوديين عن طريق باكستان للمجاهدين الأفغان ضد الغزو السوفيتي في أفغانستان أنه يكون تحت كتمان شديد جدا، بحيث أنه ما يعطى للسوفييت أي عذر أنهم يغزوا باكستان. مع أنه كنا نعترف وقرينا البعض أن السوفييت حيتهموا باكستان، لأنهم عارفين أنه موجود المجاهدين بقراتهم في باكستان ومعلنة من السابق، بس دخول لكن لا يكون لهم دليل أن السعودية والولايات المتحدة أيضا دخلوا على الخط. فكان الحرص أنه توفير الدعم المادي والمعنوي والعسكري من خلال أدوات سرية كاملة، وشراء السلاح يكون مبهم ومجهول ولا يمكن إثباته من قبل السوفييت. والحمد لله يعني أعتقد أنه نجحنا في ذلك. وكان السلاح أغلبه بيشترى من دولتين، من مصر ومن الصين في ذلك الحين. قبل مصر، الصين كيف كان يشتري السلاح؟ راح أجي على مصر أنا. عن طريق تجار سلاح. الأمريكان كان لهم علاقة مع الصين في ذلك الحين، فهم كانوا يعني يوفروا الأدوات والسبل لشراء السلاح. بس الصين في ذاك الوقت يعني الشراء ما كان بعلم الصينيين أنه بغرض توصيله إلى الأفغان لمحاربة الروس. أنا أعتقد أنه لابد كانوا يعرفوا ذلك. معناته الصين أيضا كانت على اطلاع، وكانت أيضا داعمة للمجاهدين الأفغان في حربهم ضد الروس. بدون شك.
يعني مع الصينيين طبعا لم يكونوا سعداء بأن السوفييت احتلوا أفغانستان. يعني في الوضع الجيوستراتيجي، وجود قوات سوفيتية في أفغانستان يؤثر على الوضع الجيوستراتيجي للصين، لأنه هناك حدود أفغانية مع الصين. وفي المعادلات أو الحسابات حقت القيادة الصينية في ذلك الحين، رأوا أنه من مصلحتهم أنهم يوفروا هذا السلاح من خلال صفقات تجارية للمجاهدين الأفغان، غير معلنة طبعا. غير معلنة. في مصر إلى أي مدى الكلام صحيح بأن عراب توفير الأسلحة للأفغان العرب كان الرئيس السابق أنور السادات؟ أنور السادات، الاتفاق سار على وقت الرئيس أنور السادات من خلال الأمريكان، لأنه احنا كان بيننا وبين مصر كانت العلاقات مقطوعة. بس أنه المجاهدين العرب لا أعتقد، يعني كان الغرض هو مجاهدين الأفغان لهالسلاح، ولم يذهب قطعة سلاح واحدة من هذا المشروع الأمريكي السعودي الباكستاني المشترك لأي مجاهد عربي إلا من خلال المجاهدين الأفغان. طيب فيما يخص مصر، استحضر كلامك اللي ذكرته سموك عام 2001. الراحل أنور السادات في الجهاد الأفغاني كانت له علاقة مهمة، لأن مصر كانت مصدرا للسلاح، لأن الأسلحة التي يحتاجها الأفغان كانت معدات روسية وبعضها كان مصريا اشتريت من هناك، وكان لابد من ترتيب ذلك مع الرئيس السادات وبعده مع الرئيس حسني مبارك. أيضا الرئيس حسني مبارك ساهم في توفير نعم. الأسلحة للأفغان. الله. بس هني أنت ذكرت قبل شوي أن العلاقة كانت مع مصر في ذلك الوقت مقطوعة بس عن طريق الأمريكان. فالأمريكان هم اللي كانوا يتفاوضون مع المصريين. الله. واستمر ذلك أيضا بعد مع الرئيس محمد حسني مبارك. الله. طيب هذا فيما يخص موضوع الأفغان وحربهم، مواجهتهم للغزو السوفيتي. فيما يخص ملف الأفغان العرب، كيف بدأ، كيف نشأ هناك، وكيف كان تعاطي المملكة العربية السعودية معه؟ غزو السوفيتي لأفغانستان أدى للجوء ملايين من الشعب الأفغاني إلى باكستان، والباكستان استضافتهم، وضعت لهم معسكرات للاجئين على حدودها في بيشاور وفي كويتا مع أفغانستان. فبدأ مش بس العرب، بدأ متطوعين من كافة أنحاء العالم يتوجهوا إلى هذه المعسكرات للاجئين الأفغان لتوفير الدعم الإنساني لهم، من الطبابة إلى التعليم إلى الرعاية، كل الاحتياجات المجاهدين اللاجئين الأفغان في بيشاور وفي كويتا. ثم من خلال تواجد هؤلاء كان لهم طبعا اتصال بالمنظمات الجهادية الأفغانية اللي هي كان لها دور في إدارة بعض المعسكرات للاجئين الأفغان في ذلك الحين. كان يكتشف أو يتقدم متطوع للمجاهدين ويقول لهم أنا عندي الخبرة الفلانية في الشيء الفلاني والآخره، فكانوا هم إذا احتاجوا لهذه الخبرات يجندوا هذا المتطوع في صفوفهم ويستخدموه في قتالهم ضد السوفييت. لكن في اجتماعاتنا في ذلك الحين مع قيادات المجاهدين الأفغان، العرب ولا الأفغان نفسهم؟ الأفغان، المجاهدين الأفغان كانوا يقولوا لنا وفروا لنا السلاح، وفروا لنا الدواء، وفروا لنا الغذاء، وفروا لنا الملبس، لكن ما احنا محتاجين للرجال. ما احنا محتاجين رجال.
فلدينا ما يكفينا من الرجال، فكفوا عنا أي متطوع فيما معناه يعني يريد أن يقاتل في أفغانستان. فأصبح الوجود للمتطوعين العرب وغيرهم، يعني كان هناك متطوعين من أوروبا، من أمريكا، من اليابان، من كوريا، من الصين، من كافة أنحاء، من الهند والآخره. بس النصيب الأكبر يمكن كان لصالح الأفغان العرب، يعني أو ما كان يعرف نعم، في ذاك الوقت المجاهدين نعم. الأفغان العرب. معظم هؤلاء بقوا في بيشاور وفي كويتا لتوفير خدمات للاجئين الأفغان في هذه المعسكرات، اللي ما عدا من يحتاجهم المجاهدين من خبرات تتوفر لهم، واللي فعلا كان لهم دور في مساعدة الأفغان المجاهدين داخل أفغانستان لمقاتلة الغزو السوفيتي. أبرز الشخصيات اللي كنت تلتقي معها سموك فيما يخص الأفغان المجاهدين الأفغان في ذلك الوقت للتنسيق في باكستان منو كانوا 7 منظمات هم. حزب الإسلامي، وكان له شقين، حزب الإسلامي حكمة يار والحزب الإسلامي برهان الدين رباني، والاثنين كان لهم صلات بالأخوان المسلمين في ذلك الحين. نبي محمدي هذا كان من القيادات القبلية والقيادات إن كان صح التعبير الصوفية في أفغانستان، كان له أيضا نشاط جهادي. أحمد الجيلاني، الاسم الجيلاني يمكن يخطر على بالك، لهم باع طويل في الطرق الصوفية وإلى آخره، وهو ممن كان لعائلته مركز في أفغانستان من قبل يعني، فهو أيضا كان من المجاهدين. يونس خالص، هذا أحد القيادات القبلية اللي كان لها دور مهم في أفغانستان وفي الجهاد. مجددي، صبغة الله مجددي، هذا كان له أيضا وضع صوفي من القيادات الصوفية في أفغانستان، ولهم صلات قوية بالقبائل والآخرين الذين يتبعوهم الطرق الصوفية اللي هناك. وحزب سابع شيعي، نسيت والله اسم الشخص اللي مسؤول عنه الآن، لكن كان موجود في باكستان وتدعمه باكستان في ذلك الحين. هذول 7 بعد ما قامت بعد ما غزا السوفييت أفغانستان، ونتيجة للخلاف الشيوعي في أفغانستان، فكان هناك عناصر أو شخصيات أفغانية مسجونة من قبل الحاكم في ذلك الحين، أطلق سراحها بعد الغزو السوفيتي لأفغانستان كمبادرة يعني لهم. منهم كان شخص اسمه عبد رب الرسول سياف، هذا كان في السجن أيام الحكم السابق قبل ببرك كرمل، وأطلق سراحه، فذهب إلى باكستان وكون لنفسه أيضا فصيل جديد. فهؤلاء أصبحوا هم القيادات المشهورة اللي لها دعم باكستاني في ذلك الحين، وموجودة في بيشاور وفي كويتا وفي إسلام آباد. عودة إلى المجاهدين العرب، أبرز اسم في ذلك الوقت بدأ للظهور كان أسامة بن لادن. أحد الأسماء كان، أقول لك يعني، كان في شخص فلسطيني اسمه عبد الله عزام، هذا كان له ارتباط بالأخوان المسلمين، ومن الأشياء التي جعلته يلفت الانتباه، طبعا بالإضافة إلى بلاغته في الحديث وإلى آخره، أنه رفض يجاهد في فلسطين، لأنه في رأيه يجب يكون الجهاد خالص من أي شوائب غير مسلمة. فاعتبر القضية الفلسطينية أنها بوجود البعثيين والشيوعيين وغيرها والمسيحيين في المنظمات الفلسطينية وإلى آخره،
ان هذا يعني ما يسمح له هو كمسلم انه يجاهد هناك، لكن الجهاد في افغانستان كله مسلم، وبالتالي هو مستعد انه يقدم دعم لهذا الجهاد في افغانستان. فالأولوية كانت عنده في ذاك الوقت موضوع أفغانستان. فهو كان من من الشخصيات اللي كان لها حضور في بشاور بالذات وعند اللاجئين الافغان. بن لادن طبعا كان احد الشخصيات الذين تطوعوا مع شخصيات اخرى سعوديه وغير سعوديه، وهناك شخصيات كويتيه اخرى ايضا وغيرها من دول مجلس التعاون ومن العالم الاسلامي بصفه عامه، من الجزائر، من المغرب، من تونس، من ليبيا. كان في عناصر مختلفه يعني اتت وتجمعت في هذا المكان لتقديم المساعدات. فبن لادن لانه من عائله بن لادن التي هي لديها امكانيات ماديه ممتازه، كان تطوع لتوفير مساعدات إنسانية ومالية وهندسية للاجئين ثم للمجاهدين. فأبرز شخصيتين كانوا خلينا نقول في المجاهدين العرب كانوا عبد الله عزام وبن لادن، هذول الأبرز في ذلك الحين اللي برزوا يعني من خلال وسائل الإعلام المختلفة. وهل كان يصير تنسيق مع جهاز الاستخبارات السعودي في ذاك الوقت معهم؟ أبدا. يعني اللقاء مع عبد الله عزام أو بن لادن كان يتم عبر المناسبات الاجتماعية التي تحصل إما في بشاور مع المجاهدين مع اللاجئين الأفغان، أو في إسلام آباد مع السفارة السعودية عندما يصير في ريسبشن ولا حاجة من الاستقبال، وهذا كانوا يدعوا هذه الشخصيات للحضور يعني. متى بديت تتعرف على أسامة بن لادن؟ في ذلك الحين في باكستان. سموك ذكرت في لقاء سابق أن الاستخبارات العامة تابعت نشاط أسامة بن لادن مثلما كنا نتابع شؤون الجهاد بصفة عامة. وكما يعلم الجميع في تلك الفترة كان هناك كثير من المتطوعين غير السعوديين والسعوديين، وكان هو من هؤلاء، ولم تكن له صفة خاصة كي نهتم به إذ كان الاهتمام بالجميع. الله ما كان في خصوصية لأسامة بن لادن في ذاك الوقت أبدا، فقط أنه هو ثري سعودي جاء إلى باكستان لدعم المجاهدين كغيره من الأثرياء أو من غير أثرياء اللي كانوا يروحوا لدعم الجهاد، لدعم اللاجئين الأفغان. الكاتبة الأردنية نجاح السباتين جات وأصدرت كتاب بعنوان أفغانستان أول ضحايا العولمة، وذكر اسمك في الكتاب. إلى أي مدى هذا الكلام دقيق؟ ذكرت بدأت علاقة أسامة بن لادن مع أفغانستان منذ الأسابيع الأولى للغزو الروسي، بعد أن ألح عليه الأمير تركي الفيصل أن يدير ماليا العمليات العسكرية هناك. أبدا مو صحيح. محمد حسنين هيكل الكاتب المصري أيضا كتب كلام في نفس السياق تقريبا، وذكر عندما بدأت معركة ما يسمى بالجهاد الإسلامي ضد الوجود السوفيتي في أفغانستان، ودخلت السعودية بطلب من الولايات المتحدة لتمويل وتسليح المجاهدين وتبعتها بلدان عربية، دخل بن لادن إلى الصورة من ناحية أن الاستخبارات السعودية طلبت إليه أن يكون غطاء لدفع الأموال لمعركة ما يسمى بالجهاد الإسلامي. يعني هذه من ابتداعات الله يرحمه محمد حسنين هيكل الكثيرة، واختلاقاته اللي وضعها في كتبه، وللأسف أنه في من يصدقها. لكن زي ما ذكرت لك يعني أسامة بن لادن لم يكن له أي دور في الاستخبارات العامة، ولم يكن هناك حاجة أن يوفر غطاء كما ذكرت لك يعني. وردا على ما قالوا أنه بطلب من الأمريكان أنه احنا وفرنا الدعم لهؤلاء، كان الطلب الأساسي من باكستان. فهذا اللي حصل. الغطاء كان متوفر من خلال الباكستانيين، ومن خلال ما ذكرت لك هو أنه حرصنا على أنه لا يكون هناك أي دليل قد يستغله
أنه يكون هناك يعني إشارة أن السعودية أو أمريكا قدمت الدعم للمجاهدين الأفغان. بس ممكن ذكرت في سياق الكلام بأن رغبة القادة الأفغان أن الأمر يقتصر على الدعم بالدواء، الدعم بالسلاح، الدعم بالمال، لكن ما نبي رجال. لا. ليش السعودية ما منعت في ذلك الوقت إذا كانت هناك رغبة الأفغان بعدم إرسال الرجال في ذلك الوقت؟ ليش ما منعت السعودية أو الولايات المتحدة أو الحلفاء اللي كانوا موجودين منعوا إرسال المجاهدين العرب في ذلك الوقت لأفغانستان؟ لأنه كان في حاجة لهؤلاء في مخيمات اللاجئين، كان في أطباء بيذهبوا، كان في مدرسين، كان في دعاة، كان في يعني عدة تخصصات مش بس من السعودية، من كافة أنحاء العالم توجهوا لمساعدة المساعدات الإنسانية للاجئين الأفغان في بشاور وفي كويتا. فهذا كان المتطوعين الذين ذهبوا إلى هذه الأماكن. المنظمات الجهادية الأفغانية كانت تنتقي من هؤلاء الأفراد الذي تعتبر هي أن لها حاجة إليها لخبرتها إن كانت عسكرية أو غيرها من الأشياء هذه، فهم كانوا الذين يصدون هؤلاء عن الدخول في الجهاد العسكري إن كان صح التعبير. بس أنت تقول لي ما كان في هناك أي تشجيع، خلينا نقول سعودي رسمي في ذلك الوقت لسفر، خلينا نقول من ناحية إنسانية كان في تخفيض مثلا لقيمة تذاكر السفر لمن يريد أن يذهب لتوفير الخدمات الإنسانية للاجئين الأفغان في أفغانستان في باكستان. باعتقادك أن قيادات الأفغان العرب سواء عزام أو بن لادن استغلوا المنفذ اللي رسمته المملكة العربية السعودية في ذلك الوقت، المقتصر كان في ذلك الوقت حسب كلامك على الجانب الإنساني، استغلوه لصالح دعم الأفغان ضد حربهم مع السوفييت؟ هذا الاستغلال أتى بعد ما أسس عبد الله عزام وأسامة بن لادن مكتب الخدمات اللي هو أصبح بعد ذلك القاعدة. هذا كان في على السنين الأخيرة للجهاد، لما شاف أسامة بن لادن وعبد الله عزام الحاجة إنهم يعني يكون في جهة منظمة لتواجد هؤلاء المتطوعين الذين أتوا ليس فقط من العالم العربي ولكن من دول أخرى أيضا، وبدأ التجهيز لاستغلالهم عقائديا إذا كان صح التعبير من قبل عبد الله عزام وأسامة بن لادن، وانضم إليهم بعد ذلك المصري الظواهري. نعم. متى بديت تلمس بصفتك رئيس جهاز الاستخبارات السعودي في ذاك الوقت نشاط غير إغاثي لأسامة بن لادن؟ بعد الانسحاب السوفيتي من أفغانستان. بعد. معناته في نهاية الثمانينات تقريبا. نعم. ذكر في تقرير لصحيفة نيويورك تايمز الأمريكية في عام 2016 السعودية تمول كلا جانبي الصراع، الحكومة الأفغانية
وحركة طالبان. فعلى مدى سنوات دعمت المملكة مسلحي طالبان بطريقة غير مباشرة عن طريق الشيوخ والأثرياء السعوديين. وعلى الجانب الرسمي دعمت الرياض سياسة الولايات المتحدة في أفغانستان والقائمة على دعم الحكومة وتعزيز الديمقراطية. السعودية تسلك اتجاه متناقض اتجاه أفغانستان. أبدا لم يكن ذلك مطلقا. أول ما بدأ المجاهدين الأفغان يطلقوا النار على بعضهم البعض، أوقفت المملكة العربية السعودية كافة دعمها لأي جهة أفغانية بعد الانسحاب الروسي. بعد الانسحاب الروسي لما بدأت الحرب الأهلية بين المجاهدين، قررت المملكة العربية السعودية إيقاف كل الدعم لأي من الأطراف الأفغانية، ولم يتلقى أي جهة أو جناح من الأفغان أي دعم من المملكة الرسمي مطلقا، لا الحكومة بعد ما تشكلت في كابول وكان رئيسها الرباني، ولا الطالبان عندما نشأوا وبدأوا يمددوا نفوذهم في أفغانستان، حتى بعد ما اعترفت المملكة بالطالبان كحكومة في التسعينات لم تقدم المملكة قرش واحد. وكان دائما يقال لهم أنهوا الحرب الأهلية بينكم ثم احنا مستعدين ندعمكم. كان هناك جو عام لتقديم ما يمكن تقديمه لمساعدة الأفغان. بدأت الحرب الأهلية الأفغانية بين المجاهدين الأفغان، كثير من المتطوعين السعوديين وغير السعوديين تركوا أفغانستان. كانت محاولات لتشكيل حكومة انتقالية أفغانية من المجاهدين، يعني كانت عدة هجمات لحزب الله ضد الوجود الأمريكي والفرنسي في لبنان. مصر طبعا كانت خارج اللعبة لأنها مقاطعة من قبل العالم العربي في ذلك الحين. ثم قرر الخميني أن يهجم على العراق وأن يتخلص من صدام حسين وحزب البعث. للأسف كان في عناصر مستعدة أنها تقوم بمثل هذه الأمور، واختاروا الكويت كهدف لهم.